السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفو تيب تاني ديال لا ريستوراسيون، سي لا ريستوراسيون دون سوفغارد ديفيرونسيال. قبل ما ندوزو لواحد لا ديمونستراسيون اسكي سيرفور غادي نبداو بلا بارتي تيوريك باش نفهمو شنو هي لا ريستوراسيون ديفيرونسيال وعلاش نخدموها بلاص لا ديفيرونسيال بلاص لا ريستوراسيون كومبليت. جينيرالمون كيما تنشوفو هنايا في لو شيما عندنا بليزيور سوفغارد. Premièrement, كانت عندنا لا باز دوني في لا كرياسيون، من بعد درنا واحد لا سوفغارد كومبليت، ابخي درنا واحد لا سوفغارد ديفيرونسيال، من بعد درنا واحد لا سوفغارد ديفيرونسيال مرة أخرى، ومن بعد درنا واحد لا سوفغارد كومبليت، ومن بعد درنا لا سوفغارد ديفيرونسيال. هنا تنشوفو بأن كل سوفغارد ديفيرونسيال تعتمد على آخر سوفغارد كومبليت ديال لا باز دوني درنا. هادشي شفناه في الدروس ديال لا سوفغارد ديال لي سوفغارد اللي درنا وديال لي تيب ديالهم. باغ اكزومبل هنا وقع لنا واحد المشكل في لا باز دوني، دونك غادي نحتاجو نديرو واحد لا ريستوراسيون ديال لا سوفغارد ديال لا باز دوني. دونك نورمالمون باش نهضروا على لا ريستوراسيون ديفيرونسيال تنهضروا على واحد لا ريستوراسيون ان دو زيتاب، يعني اننا باش نديرو واحد لا ريستوراسيون ديفيرونسيال خاصنا قبل نديرو لا ريستوراسيون ديال لا سوفغارد كومبليت. دونك هادشي علاش نختاروا لا سوفغارد ديفيرونسيال، لانه تيسهل علينا لا سوفغارد بالنسبه ولا مقارنه بلا سوفغارد كومبليت. يعني بلاص ما كل مره نبقاو نديرو لا سوفغارد كومبليت تنديرو واحد لا سوفغارد كومبليت، ومن بعد تنبقاو نديرو دي سوفغارد ديفيرونسيال، يعني نديرو دي ريستوراسيون ديال دي سوفغارد ديفيرونسيال. دونك جو بونس دابا بلي فهمنا البرانسيب ديال لا ريستوراسيون ديفيرونسيال، هو انه تحتاج لا ريستوراسيون كومبليت عاد ممكن نديرو لا ريستوراسيون ديفيرونسيال. دابا غادي نشوفو واحد لا ديمونستراسيون في اسكيو سيرفر. الو حنا عارفين باننا باش نديرو لا ريستوراسيون خاصنا نكونو قبل درنا لا سوفغارد. دونك انا وجدت دو سوفغارد، سوفغارد كومبليت وواحد لا سوفغارد ديفيرونسيال باش نخدمو بهم لا ريستوراسيون. باش نديرو لا ريستوراسيون تنختارو لا باز دو دوني، تنديرو ريستوراسيون ديال لا باز دو دوني ديالنا. ابخي غادي نلقاو هذاك لونسومبل ديال لي سوفغارد اللي درنا هنا. كيما قلت وجد دو سوفغارد، سوفغارد كومبليت و سوفغارد ديفيرونسيال. دابا غادي نشوفو كيفاش ممكن نديرو ليهم لا ريستوراسيون. غادي نختارو اول حاجه اننا نطفيو لي كونيكسيون افيك الباز دو دوني ديالنا، من بعد غادي نردو لي كونيكسيون من اللي غادي نساليو لا ريستوراسيون. غادي نشوفو سكريبت. كما تنشوفو هنايا خاصنا يوتيليزيو واحد لا باز دو دوني اخرى، من بعد غادي نديرو واحد ديكونيكسيون كما قلنا ديال لي يوتيليزاتور على لا باز دو دوني ديالنا باش نقدروا نديرو ليها لا ريستوراسيون. ابخي في لا باز دو دوني تنديرو لا ريستوراسيون افيك لو مود نو ريكوفري، يعني باننا غادي نخدمو واحد لا ريستوراسيون ثانيه، عاد من بعد فيها تنساليو لا ريستوراسيون. اول حاجه اكزيكوتينا لا كوموند اللي تخلينا نديكونيكتاو من لا باز دوني. دابا غنديرو لا ريستوراسيون ديال لا سوفغارد كومبليت. هنا تنشوفو بان عطانا واحد ليغور ديال ان لا باز دو دوني ديالنا قبل ما نديرو لا ريستوراسيون خاصنا نديرو واحد سوفغارد ديال الفيشي جورنال. الو اول حاجه غادي نبداو نديرو سوفغارد ديال جورنال ديال لي ترانزاكسيون، ولكن واحد الملاحظه هو اننا خاصنا نخليو لو مود نو ريكفري باش لا باز دو دوني ديالنا ما توليش في ليطا اون لين، ولا باش ممكن نكملو لا سوفغارد. كما شفنا درنا لا ديكونيكسيون. دابا غادي نديرو واحد الباك اب ديال لوغ، ولكن غنخليو لو مود نو ريكفري لحقاش الا ما درناش هاد لو مود بحال لا باز دو دوني تتولي فحال ليطا اون لين ماشي ديال لا ريستوراسيون. ابخي غنديرو لا ريستوراسيون ديال لو فيشي كومبليت ولا ديال لا سوفغارد كومبليت. كما شفنا بانها خدمات لاننا درنا ليها
الباك اب ديال لوك. ابخي غنديرو واحد لا ريستوراسيون ديفيرونسيال ديال لا باز دو دوني. وهنا شفنا بان ما درناش نو ريكفري، يعني غادي نردوها ليطا فونكسيونيل. ابخي غادي نعطيو الحق لي زوطخ utilisateur باش يتكونيكطاو لا باز دو دوني ديالنا، وتلقاو باننا قدرنا نديرو لا ريستوراسيون ديفيرونسيال ديال لا باز دو دوني. دونك باش نبقاو عاقلين، لا ريستوراسيون ديفيرونسيال خاصنا نديرو باك اب ديال لوك، هو هذاك لو طون لهاديك لا بيريود اللي ما كانش فيها لا sauvegarde. Après, سنديرو la restauration ديال la sauvegarde complète après la restauration ديال la sauvegarde différentielle. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.